السلام عليكم ومرحبا بكم، معكم عمر. اليوم باش نحكيو على آخر أخبار المنتخب الوطني التونسي، ونبدأو بالأخبار الأولاني. قدامكم القيمة التسويقية للمنتخب الوطني التونسي، حيث بلغت 70.7 مليون يورو. وكان حنبال المجبري قد تصدر المجموعة ب14 مليون يورو. قيمة تسويقية كبيرة للمنتخب، وإن شاء الله نشوفوه يتقدم أكثر. نتعداو للأخبار اللي بعده. لاعب المنتخب البرازيلي وزميل إسماعيل الغربي السابق في باريس سان جيرمان ماركينوس. يصرح إسماعيل الغربي لاعب ممتاز وسعيد لتطوره بعد أن قابلته في مواجهة تونس. آه، تصريح من نجم يكون كان يشجع اللاعب باش يزيد يقدم أكثر. نبقاو في التصريحات، حيث صرح ألكسندر باتو: مش بالساهل تلعب ضد البرازيل، لكن تونس عملت ماتش كبير وفما برشا ملاعبية باهين، مش بلاعبي واحد برك. تصريح من نجم كان يزيد يخلينا نأمنوا بالمنتخب متاعنا. نتعداو للخبر اللي بعده، اللي هو مهم برشا. والد اللاعب أليسون سانتوس كان هبط في ستوري الباسبور التونسي، الباسبور البرازيلي. حسب ما أغلب التفسيرات، اللاعب قريب برشا للمنتخب الوطني التونسي. إن شاء الله يطلع الخبر صحيح ونشوفوه في المنتخب. لاعب كيف من هكا تصور الناس الكل تحب تراه في المنتخب. لاعب برازيلي متكون مليح، عنده مستقبل كبير. إن شاء الله نشوفوه في المنتخب، بيفيدنا برشا، خاصة بعد ما راهو في المنتخب قاعد يقدم برشا جويرات مزدوجي الجنسية اختاروا تونس. المنتخب قاعد يقدم، وإن شاء الله نشوفه في السكة الصحيحة. والخبر الأخراني يجي في منحة من الفيفا. منحة من الفيفا 27 مليون دينار، منحة المشاركة في كأس العالم. و4.5 مليون دينار لتحضيرات لكأس العالم. أرقام كبيرة برشا، إن شاء الله تمشي في بلاصتها. هذه أهم حاجة، إن شاء الله تمشي في بلاصتها وتفيد المنتخب ونراو منتخبنا في صدارة المنتخبات العربية والأفريقية إن شاء الله. فضلا وليس أمرا ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة.